عندي ميساج للفساد من الشرطة، اللي تقتلوا فيهم في تونس واللي تضربوا فيهم واللي تجرحوا فيهم بالكرتوش، دمهم مش باطل في البلاد. ويفضحوكم الشرفة في الشرطة، فيها شرفية ويفضحوكم ويعطيوا أساميكم ويصوروكم ويعطيوا أدريستكم. خاف على ولدك ومرتك في الدار، شعلوا فيهم النار كما تعملوا فينا نعملوا فيكم، نحاسبوكم ونشدوكم قبل ما تهربوا. مش دايما لكم السيستم، واللعبة في بالنا بها الكل. ويجيكم نهار يا ظلام.